جديدة، نفس الموعد، فقرات متنوعة كلها مرح وإفادة ونشاط. هادشي كامل في برنامج واحد واللي هو أطفالنا. أطفالنا فنكوش. حنا كندوزو معكم أصدقائنا أوقات زوينة بزاف، وكنتسناو غير فوقاش يجي الغد ليه باش نعاودو نتلاقاوكم ونعيشوا أجواء كلها فرح وسعادة. هي كفنكوش. طبيعة الحال صديقتي سونيا، أنا توحشت الأصدقاء ديالي. حتى هما أكيد فنكوش غادي يكونوا توحشوك وتوحشنا بعضياتنا كاملين. إذا فنكوش كيف ما كنعرفوا البرنامج ديالنا فيه عدة فقرات. الفقرة الأولى اللي كنتعرفوا فيها على الصورة اللي كيكون فيها اختلافات. ثم الفقرة الثانية اللي كنديروا فيها الرياضي الصغير. ومن بعد فنكوش كنسافروا عند صديقتنا سلوى وكنشوفوا النشاط اللي كتقدم لنا مع الأطفال ديالها. وكذلك صديقاتنا بجوج مريم وسعاد اللي كل مرة كيبهرونا بابتكارات جداد. وكيف ما عرفنا كاملين فنكوش، اسبوع كتكون عندنا بالعربية واسبوع كتكون عندنا en français. برافو عليك صديقتي سونيا، وبرافو على الاصدقاء ديالنا اللي متبعينا. ودابا فنكوش غادي ندوزو لاول فقره اللي عاوتاني غادي نخدمو فيها الذاكرة ديالنا، وغادي نعطيكم واحد الصورة وغنشوفوا الاختلافات اللي فيها. مشينا؟ انا مستعدة صديقتي سونيا. مستعدين اصدقائي؟ يلا. اذا فنكوش كيف ما كتشوف بعد الصورة جميلة جدا ياك؟ واو، رسام رسم رسام. رسام رسم رسم. رسام رسم رسام. رسام رسم. فين شفتي الرسم ديالو اللي رسم رسام؟ شكون اللي رسم هذا الرسم؟ رسام. إذا هذا رسام رسام رسم رسام. بصحة فنكوش. إذا أصدقائي كيف ما كتشوفوا الصورتين هما حدانا. اليوم ما كاينينش غير 5 الاختلافات، فحنا زدنا واحد 5 اخرين، وبهذا شحال ولاو فنكوش؟ 10 الاختلافات بين الصورتين. 10 ديال الاختلافات. برافو عليك فنكوش. إذا أصدقائي شنو اليوم غديروا مع فنكوش ولا غادي يدير بوحديتو؟ غندير أنا وياهم. أنت وياهم؟ يلا أصدقائي فنكوش بغاكم تكونوا معاه اليوم باش تعاونوه حتى نتوما، حيت 10 شوية بزاف عليه. متفقين؟ يلا فنكوش غادي نبداو من الفوق. صديقتي سونيا أنا شفت أول اختلاف. أما هو؟ هذاك الوشاح اللي داير فوق راسو. نعم، مالو فنكوش؟ هذاك اللي على اليسار فيه لون واحد. والآخر فيه بحال مربعات بالأحمر والأصفر. برافو عليك فنكوش. إذا كيف ما كتشوفوا أصدقائي ماشي نفس الوشاح فوق الرأس، هذا لون كامل وهذا فيه المربعات. برافو عليك فنكوش. أصدقائي نوبتكم دابا. ترارا. برافو عليكم. إذا فنكوش هما شافوا هنا ما كاينش نفس الشعر، هنا هاد الشعر داير بحال هكذا ولكن هنا نازل. شفتي فنكوش؟ أصدقائي عندهم دقة الملاحظة بحالك فنكوش. يلا صديقتي سونيا، شفتي صديقنا الرسام فيه جوع. علاش فيه جوع فنكوش؟ راهو مخرج لسانو. ايوا ومن بعد؟ وليه كاع ما فيه جوع. برافو عليك فنكوش. شفتي حتى انت عندك دقة الملاحظة مزيانة. إذا أصدقائي كيف ما كتشوفوا هنا مخرج لسين ديالو ولكن هنا غير ضحك. إذا أصدقائي دابا نوبتكم نتوما. ترارارا. شنو أصدقائي؟ برافو عليكم. إذا عرفتي شنو شافوا هما فنكوش؟ شنو شافوا صديقتي سونيا؟ شفتي هاد الفرشات اللي شاد هنايا؟ الفرشات ديال الصباغه. هادي فيها 2 خطيطات ياكو طالعه هكا، ولكن هنا كاين غير هادي بحال هكذا. كاع ما كنت غادي نلاحظها انا. يلا فنكوش عطيني شي اختلاف اخر. صديقتي سونيا. نعم. شفتي داك الجيب؟ الجيب مالو؟ واحد الجيب الفوق. في الطابليه اللي لابس. الطابليه اللي لابس. برافو عليك فنكوش. اصدقائي شفتوه هنا كاين جويب ياك، ولكن هنا ما كاين والو. يبي. دابا اصدقائي نتوما برافو عليكم. فنكوش ما عرفت انت واش لاحظتي هاد القضية ولا لا؟ شنو هي؟ شو واحد الاختلاف. شوف هنا بان لك شي حاجة؟ لا تما غادي ما كاين والو، ولكن هنا كاين واحد القليب. برافو عليك فنكوش وبرافو الاصدقاء ديالنا. ودابا نوبتك فنكوش. اجي. لا الاصدقاء ديالنا كيركزوا مزيان. بلاتي فنكوش شحال دابا من اختلاف لقينا؟ 1 2 3 4 5 6 6 6. وشنو هو السادس اللي قلنا فنكوش؟ شوية نسيتي. فنكوش غنعاودو نحسبو. 1 2 3 4 5 6. برافو عليك فنكوش، لقينا 6 ديال الاختلافات ومازال لينا 4 واحد اخرين. يلا فنكوش. صديقتي سونيا، عاوتاني واحد الجويب تما في السروال ديالو ما كاينش. برافو فنكوش. اذا اصدقائي شفتوا هنا كاين هاد الجويب في السروال ديالو، ولكن هنا الفنان ديالنا ما عنده حتى جويب. اييه. اذا اصدقائي دابا نوبتكم نتوما، لاحظوا نلاحظوا نلاحظوا. برافو عليكم. اذا شفتها فنكوش، هنا كاين هاد الورقات ياك؟ ولكن هنا ما كاين والو. تما واقيلا غير حيت ما سقاوش مزيان، داكشي علاش ما ناضوش داك العشب تما. واقيلا فنكوش تقدر تكون حتى هاد القضية صحيحه. ودابا غادي ندوزو للاختلاف الثامنة فنكوش ياك؟ يلا شنو هو فنكوش؟ صديقتي سونيا. نعم فنكوش. حتى تما ما كاينش العشب. فين فنكوش؟ لتحت على اليسار. برافو عليك، غيكونوا حتى هما ما سقاوش مزيانه فنكوش ياك؟ ما عرفت. اذا اصدقائي كيف ما كتشوفوا هنا كاين العشب، ولكن هنا ما كاين والو. ودابا غادي ندوزو الاختلاف العاشر والاخير. العاشر والاخير لقيتوه بهاد السرعة اصدقائي، ما عندي ما يتسالكم. اذا فنكوش الاصدقاء ديالنا قالوا لي في لوحة الصباغه ديالو هادي كاينه هنا ياك، شفتي؟ وهنايا كاينه كبيرة. عرفتي اش طرا ليه تما صديقتي سونيا؟ شنو طرا ليها فنكوش؟ دار الماء بزاف ويمشي ليه الاخر. برافو عليك فنكوش، كيعجبني فاش كتخدم الخيال ديالك. اذا اصدقائي من بعد ما حركنا الادمغه ديالنا وفيقناها، دابا غادي نفيقوا شنو؟ الاجسام ديالنا. برافو عليكم. ولكن قبل غادي نشوفوا واش صديقنا فنكوش محضر لنا اليوم شي لعبه ولا محضر لنا الرياضة. واخا شنو الفقرة؟ فقره الرياضي الصغير. ما عندي ما يتسالكم اصدقائي، ويلا باش نمشيو نشوفوا شنو غادي نديروا مجموعين. إذا أصدقائي وصلنا للفقرة الجميلة واللي هي فقرة الرياضي الصغير. الرياضي الصغير. برافو عليك فنكوش. واليوم أصدقائي جبت لكم واحد اللعبة غادي تعجبكم بزاف ياك فنكوش؟ بطبيعة الحال صديقتي، اليوم ما غنسميوهاش الرياضي الصغير. شنو غنسميوها؟ غنسميوها الصياد الصغير، لحقاش بان لي الحوت هنا. برافو عليك، راه قلت لك كيعجبني ملي كتخدم الخيال ديالك يا فنكوش. صافي فنكوش لقى لينا اسم اللعبة واللي هي الصياد الصغير. ولكن قبل ما نشرحها لكم اطفالنا غادي نقوموا ببعض الحركات السخينيه كيف ديما، ومن بعد ندوزو نلعبوا مجموعين. متفقين؟ يلا فنكوش غادي نبداو بالحركات ديالنا. 1 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8. نحركوا غير رجيلات الاصدقاء ديالنا. 10. برافو فنكوش. ودابا الاصدقاء ديالنا غادي نخدموا اليدين ديالنا. يلا 1 2 3 4 5. برافو عليكم. 6 8 9 10. ودابا اليد اليسرى. يلا 1 2 بحال هكذاك اصدقائي. 4 5 6 7 8 9 10. ودابا اصدقائي انا عارفاكم متحمسين باش تعرفوا اللعبة شنو هي. كيف ما قال لنا صديقنا فنكوش، لعبه الصياد الصغير. كيف ما كتشوفوا اصدقائي هنايا عندنا واحد الحوض مليء بالاسماك، وهنا عندنا حوض فارغ. غادي تقولوا لي وهاد العصا علاش كتصلح؟ هذيك هي الصناره. هذيك هي الصناره. برافو فنكوش. اصدقائي كيف ما كتشوفوا غادي نحاولوا نهزوا كل حوته بوحديتها وغادي نجيبوها ونحطوها هنايا. اذا اصدقائي، واش مستعدين لعبه اليوم؟ كب كب كبيله كتعوم وكتسبح، سرسر سرديله كتعوم وكتسبح، كب كب كبيله كتعوم وكتسبح، سرسر سرديله كتعوم وكتسبح. فراسك انا عندي كبيله وسرديله صحابي مربيهم تا هما مربيهم. ما عندي ما يتسالك فنكوش. عرفتي شنو كيعجبني؟ كيعجبني ان اي نشاط بغينا نديروه ضروري كتلقى ليه الاغنية المناسبة ليه. طبيعة الحال. برافو عليك فنكوش. اذا اصدقائي، كيف ما كتشوفوا غادي نحاول نشرح لكم. عندنا هنايا واحد الحوض مليء بالاسماك، وهنايا حوض فارغ، فاحنا غادي نحاولوا نشدوا بالصناره ديالنا هاد الاسماك بحال هكا. اذا اصدقائي، السمكة الاولى. شفتي فنكوش؟ يلا سمكة كبيرة. احنا بدينا بالكبيره، دابا غادي ندوزو فين نمشيو عند القرش. غادي نشوفك شحال من سمكة غادي تصيدي. نمشيو باش نصطادو القرش. يلا. عندك صديقتي. لا ما تخافش، انا كنعرف بزاف الوليدات عزيز عليهم القرش. علي صنيع علي. هاد القرش باليه صعيبة فنكوش. علي صنيع علي. ترارارا. واو القرش. عرفتي يا فنكوش، هاد اللعبة خاصها بزاف ديال التركيز. دابا غادي نمشيو لهاد السمكة الخضراء. واو السمكة الثالثة. السمكة الثالثة. نعم. بوم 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 بوم. للأسف. ما للأسف والو فنكوش، حنا غادي نهزوها دابا. بوب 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 بوب. بقاو لينا اصدقائي 3 ديال الاسماك، وغادي نشوفوك واش تقدري تصيديهم كاملين. حنا غنشوفوا. عرفتي فنكوش، لا قد ما كتصغر السمكة قد ما كتكون صعيبة. تماما. واو عليك صديقتي سونيا. ترارارارارا. دابا فنكوش علي سونيا علي. عرفتي يا فنكوش، حتى كيبان لك راك غتهزها وكتهزها. بقات لي يا اصدقائي سمكة وحده. عرفتي يا فنكوش، الا ما عرفناش نرسموا السمكة ماشي مشكل، نطلبوا من شي واحد كبير ويكون كيعرف يرسم لينا باش نديروا اللعبة ديالنا. صافي. وانا عارفه ان بزاف ديال الاطفال كيرسموا مزيان الاسماك. اخر سمكة من ذلك الحوض. شكرا صديقي فنكوش. اذا كيف كبيله كتعوم وكتسبح، سرسر سرديله كتعوم وكتسبح. برافو عليك فنكوش، وعلى النشاط اللي كتكون فيه ديما. كيف ما شفتوا اصدقائي، جميع الاسماك خديناهم من الحوض اللي كان عامر وحطيناهم في الحوض اللي كان فارغ. انا كنتمنى هاد اللعبة تقوموا بها في المنازل ديالكم، متفقين؟ وانا كنتمنى هذوك السرديلات ناكلوهم انا وياك. واخا فنكوش صافي. اذا اصدقائي، من بعد ما لعبنا مجموعين في فقره الرياضي الصغير، غادي نمشيو دابا كلنا نسافروا. برافو عليكم، غادي نسافروا عند صديقتنا سلوى ونشوفوا واش مازال متواجدة في نواحي الصويره، والاطفال اللي كاينين معاها اش من نشاط غادي يقوموا به اليوم واش من معلومة غادي يعطيونا. متفقين فنكوش؟ متفق معك صديقتي. يلا بينا. يلا بينا. يلا يلا بينا أطفال صيفيات أطفالنا. أطفالنا. Coucou سلوى. Coucou سونيا، coucou فانكوش. سلام أصدقائي، لاباس عليكم؟ لاباس علينا. سلوى، شنو داكشي اللي كتجيبي؟ فانكوش، بالي راك ما كتركز ما كتنتبه معايا. واش نسيتي شنو كنت كنقول لكم في الحلقة السابقة؟ ما عقلتش شنو قلنا، فكريني عافاك. فانكوش، قلت لك حنا في واحد المنطقة معروفة بشجر الاركان واللي كيتعتبر الثروة الطبيعية ديال هذه المنطقة. بصحة سلوى، ونزيدك يا فنكوش، المغرب هو البلد الوحيد اللي كينوض فيه شجر الاركان، وانت خاصك تكون فخور بهذا الشيء كيف ما حنا كلنا فخورين به. انا بعدا كنفتخر بالمغرب ديالنا. مزيانه فنكوش. ما كانش في راسي هذا الشيء، وما كانش كيحسب ليا باللي الاركان كينوض في الشجر، وما كانش كيحسب ليا ايضا باللي هو الشكل ديالو بحال التمر. ايوا شتي على فين كان كيحسب لك كينوض فنكوش؟ كيحسب. ليا كينوض في الارض. لا لا، شوف فنكوش، دابا مازال عندك فرصة اخرى. حنا دابا غادي نتعرفوا في هذه الحلقات على شجر الاركان مزيان، وغناخذوا عليه بزاف ديال المعلومات، لذلك غادي تجيب ورقة وستيلو وتقيد كاع هاد المعلومات باش المرة الجاية ما تنساش. صافي؟ صافي، هي اللي ما تعاودش. برافو عليك. ودابا غادي نخليك نمشي نلتحق باصدقائي اللي كيتسناوني مع علي واكرام. ازول في اللون، لاباس عليكم؟ شوفوا، ديك المرة دوزتها لكم، قلت اول مرة غنتلاقاو، ولكن دابا بغيتكم تكونوا ناشطين. صافي؟ واجدين؟ بغيت نسمعها بالجد. واجدين؟ واجدين. مزيان. دابا غادي نخليكم مع اكرام اللي غادير لكم واحد النشاط رياضي باش تفيقوا عاوتاني. مستعدين؟ مستعدين. صافي، حمروا لي وجهي. يلا دابا غادي نبداو، يلا غادي نبداو براسنا هو الاولاني. يلا ندور راسي بحال هكا مزيان. سير سير، يلا محمد امين، يلا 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 يلا، هاك هاك راسك. يلا دابا نشوفوا رجيلات. يلا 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 يلا، طلق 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 طلق. يا اخي ولا عكز. نحيدو النعاس. يلا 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 يلا، غير نبقاو واقفين على رجيله وحده. برافو. يلا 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 يلا، هانتي شوية عليك، ديري رجيله وحده هكا. قبطوا رجيله وشدوا التوازن بيديكم. صافي. يلا يلا، طلقي طلقي، خليك خليك شادك باش ما تطيحش. مزيان هاكاك. برافو عليك مريم. يلا عاوتاني نبدلو شوية. يلا يلا نطلقوا رجيله هذه هنايا. يلا يلا هذه هذه، خليو اتساع بيناتكم. يلا يلا يلا، اثنين رجيله اللي ملية هكا شوية. واحد، جوج، احسبوا كاملين. 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10. بدلو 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 بدلو. نديروها نحسبوا لهم بالشلحه. يلا حسبوا انتم بالشلحه باش نتعلموا معاكم. يلا 2، 3، نكملوا بالعربية. 8، 9، 10. المرة الجاية تحسبوا لينا بالشلحه. اش بان لكم علي يدير لكم شي نشاط رياضي حركي؟ انا كنت نديرو كمامه ديالنا، ديري كمامه ديالكم. ضروري الكمامة ديروها، ما تحيدوهاش. صافي علي دير لهم شي نشاط حركي. نديرو شي نشاط حركي، نديرو حنا باش يكون فيه الايقاع باش يفيقوا مزيان. يلا اسمع اسمع، ماشي مشكل. يلا علي، يلا نديرو يلا. اطامه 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 اطامه، تاماكو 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 تاماكو، ايفيري. نعاودوها عجباتكم ياك؟ يلا كلشي معايا. اطامه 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 اطامه، تاماكو تاماكو، ايفيري. يلا صفقوا على راسكم. برافو عليكم. دابا مزيان، دابا هزتوني ناشطين ياك؟ دابا واجدين معانا. صافي غنكملوا النشاط معانا ياك؟ غتكملوا النشاط معانا. فقتوا دابا، فقتوا مزيان. بان لك علي فاقوا؟ اكرام فاقوا. صافي. اشكون عزيز المفاجآت؟ انا. شكون اخر؟ انا. صافي. دابا حنا موجدين لكم واحد المفاجاة زوينة، ولكن ما غاديش نقولوها لكم. بغيتو تعرفوا شنو هي؟ ما سمعتكمش، بان لي ما بغيتوش تعرفوا. واش بغيتو تعرفوا شنو هي؟ صافي دابا بنتو ليا بغيتو تعرفوا، ويلا نمشيو باش نعرفوا المفاجأة ديالنا. يلا معنا. يلا يلا يلا. واش عارفين علاش حنا جينا اليوم لهنا؟ اركان. اركان. اييه، جينا غنتلاقاو بواحد السيد ظريف هو السي احمد، غادي يعطينا بزاف ديال المعلومات على شجر الاركان. صافي؟ سي احمد السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة لاباس الله. دارك؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله. جيت عندك اليوم انا والاصدقاء ديالي، بغينا نستافدوا وناخذوا معلومات بزاف على شجر الاركان. مرحبا بالاصدقاء ديالك والمشاهدين الكرام بالمنطقة ديالنا، منطقة تيدي أوكلول. الله يبارك فيك. اذا سي احمد، شنو تقدر تقول لنا على الاهمية ديال شجر الاركان؟ واش عنده اهمية كبيرة في هذه المنطقة ولا لا؟ فعلا اركان، هاد شجرة اركان في هذه المنطقة عندها واحد الاهمية كبيرة فيما يخص النمط الغذائي. هاد الدرويش الصغار هادو ملي كيتزادوا عند شي امراة هنا في المنطقة، اول حاجة كيستعملوها كيستعملوا اركان. سي احمد، واش زيت اركان كتستعملوا غير الماكلة ولا حوايج اخرين؟ لا، كيتستعمل الماكلة وكيتستعمل حوايج اخرين، وكل شيء هاد الدراري هادو راه كيستعملوا اركان للماكله. الوليدات واش تاكلوا اركان؟ عزيز عليكم؟ مزيان، كتاكلوه ديما ديما ديما. تبارك الله عليكم وسعداتكم به. سي احمد، واقيلا جينا في شي وقت مناسب، لقيناك حاط القفيفات. فعلا علاش؟ جيتو في الوقت المناسب باش تعاونوني نجمعوا اركان. هكاك. الوليدات شكون بغى يعاون السي احمد باش يجمع اركان؟ صافي غير نتوما، وانتوما ما بغيتوش تعاونوه. سولوا ما السي احمد، يقدر يكونوا ما فهمونيش. ما الذي يعاون، ما الذي يعاون نسمو انت فياش؟ كلشي ياكل. صافي يلا يلا تجمعوا، يلا عندك الشوف. تعطيهم قفيفة بقفيفه. علي تقسمهم مجموعات انت واكرام. اذا السي احمد، هاد زيت اركان شفت مؤخرا ولاو بزاف ديال التعاونيات كينتجوه تا هما، شنو كيديروا بها التعاونيات؟ فعلا في هذه المنطقة هذه اللي معروفة باركان بسبب هذه الشجرة، هذه الشجرة ديال اركان تخلقت واحد المجموعة ديال التعاونيات في هذه المنطقة هذه اللي كدير هذا الانتاج ديال اركان. ومن اقتصاديا هي هذه الشجرة هذه راه ركيزة اقتصادية للتنمية ديال المنطقة. عرفت انا واحد المجموعة ديال العيالات يلاه دابا خرجوا المورد ديالهم هو هاد اركان هذا. اركان كيتنتجوا في اركان وكيمشيو كيتسوقوا به، كيشريو المسائل ديالهم. دابا الحمد لله راه دابا هاد الشجرة هذه عطات واحد الدفعة اقتصادية ديال الدارجة، كياكلوا منه طرف الخبز. كياكلوا منه طرف الخبز. كنت سمعت واحد المعلومة ما عرفتش واش غلطه ولا صحيحه، باللي شجرة الاركان كتقدر تعيش حتى 100 عام، واش بصح؟ فعلا هذا الاركان هذا يقدر يعيش اكثر من 100 عام. انا شخصيا راه لقينا هذا الشجر ديال الاركان، لقيناه والاجداد ديالنا خلاو هذا الاركان. اذا هذا الاركان هذا يقدر يعيش تقريبا 120 عام ولا 130 عام. هكاك تبارك الله. وبالنسبة للمعيزات كنشرح لينا واحد السيد مشينا عنده فين عنده المعيزات ديالو، سولنا قضينا وقت زوين مع المعيزات اللي عنده وقلنا له شنو كياكلوا المعيزات، قال لك كيمشيو كيتعلقوا في الشجر ديال الاركان. دابا المعز ديال هنا فعلا كياكل الافياش، كياكل افياش دابا هذا كياكل. اذا كياكل لكم المنتوج ديالكم؟ لا، ولكن ما كياكلوش دابا، هذا كيكون محروس، ما كيجيوش المعز في هذا الوقيته. دابا هذا راه ما كاينش، كيكون التقطاف وداك الشيء اللي شاط كياكلوه، داك الشيء اللي كنحيدو فيه، داك الشيء اللي كنحيدو فيه نعطيوه للمعز. تا هو العلف ديال المعيزات، العلف ديال المعيزات. هكاك. الوليدات شنو كديروا؟ شنو تديروا؟ صغيرة إسا اللي تسمونا مدافياش، التعاون ديالنا يديرونا سمونا مدافياش. مزيان مزيان. قالوا لك؟ قالوا لك مزيان. دابا هما تيعاونوا والديهم، واخا صغيورين تيولي هما عارفين كيجمعوا، عارفين كيفاش يهرسوا، عارفين عرفتي علاش؟ ولكن هما دابا هاد الدراري الصغار راه كبروا فارقان. داكشي علاش هما بداو كيهتموا باركان هما. وعزيز عليهم دابا، عزيز عليهم اركان. الاكلة المفضلة ديال هاد الدراري الصغار هنا اركان. اركان اركان. واش السي احمد دابا هاد شجر الاركان واش ما كيتاثرش بعوامل المناخية بحال الشتاء لا كانت مجهده ولا الشمس لا كانت حارة؟ لا لا لا، هو كيتحمل الجفاف، يعني كيتكيف معاه، كيتكيف هو مع. علاش كاين هو خصوصا في هذه المنطقة هذه اللي هي حارة بزاف الصراحة. تنمرت بزاف السي احمد على كاع هذا الوقت الزوين اللي دوزنا معاك وعلى هذه المعلومات اللي استفدنا معاك، وحتى حنا الكبار استفدنا معاك، وحتى اصدقائنا اللي كيشاهدونا راه تا هما استفدوا معنا. تنمرت نمي عزانا سلوى. مرحبا بكم. الله يبارك فيك. فعلا هادشي اللي راه جمعوا تبارك الله، هادشي اللي جمعوا الدراري مزيان، هادشي معتبر، وهذه راه هديه مني لهاد الدراري الصغار والمشاهدين. ومرحبا بالاطفال، ومرحبا بالاصدقاء، ومرحبا بالمشاهدين اللي كيتفرجوا فينا في المنطقة ديالنا، منطقة ايداو قلول عند اركان. الله يبارك فيك السي احمد، شكرا بزاف. اصدقائنا الحلقة ديال اليوم سالات، ومغامره ديال اليوم حتى هي سالات، ولكن مازال غنتلاقاو غدا حيت موجدين لكم مغامرة زوينة وجديدة. اصدقائي نديروا النشيد مع علي ولا لا؟ علي قلتي لي اكرام اللي غتوجد لنا اليوم النشيد. اكرام شنو موجده لنا اليوم؟ النشيد ديالنا اللي غنغنيوه مع الاطفال، ياك؟ يلا ماما كلشي مع اكرام، كلشي مع اكرام. مورا دارنا قولوا لي واش كاين، مورا دارنا قولوا لي واش كاين، مورا دارنا قولوا لي واش كاين، مورا دارنا قولوا لي واش كاين. وكاينه غابه، وكاينه غابه، مجبلها غابه، مجبلها غابه، والغابه مورا دارنا، والغابه مورا دارنا. يلا سي احمد. لولا إلى لولا لولا إلى لولا لولا إلى لولا لولا مورا دارنا قولوا لي واش كاين، مورا دارنا قولوا لي واش كاين، مورا دارنا قولوا لي واش كاين، مورا دارنا قولوا لي واش كاين. وكاينه غاصنا، وكاينه غاصنا، ومجملها غاصنا، مجملها غاصنا، والغصنا وسط الشجرة، والغصنا وسط الشجرة، والشجرة وسط الغابة، والشجرة وسط الغابة، والغابه مورا دارنا، والغابه مورا دارنا. الى لولا لولا الى لولا، يلا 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 الى لولا لولا الى لولا لولا مورا دارنا قولوا لي واش كاين، مورا دارنا قولوا لي واش كاين، مورا دارنا قولوا لي واش كاين، مورا دارنا قولوا لي واش كاين. وكاينه عشه، وكاينه عشه، مجملها عشه، مجملها عشه، والعشه وسط الغصنه، والعشه وسط الغصنه، والغصنه وسط الشجرة، والغصنه وسط الشجرة، والشجرة وسط الغابة، والشجرة وسط الغابة، والغابه مورا دارنا، والغابه مورا دارنا. بزاف سلوى انت والاطفال اللي كيكونوا معاك على هذه المعلومات القيمة اللي كتعطيونا في كل مرة كنجيو نزوروكم في قافله صيفيات اطفالنا. Et maintenant les amis, on passe à la rubrique du petit penseur avec notre ami Souad. Sonia, tu m'as énormément manqué. Toi aussi Souad, tu nous as beaucoup manqué. Merci. Ça va Sonia? Ça va très bien, merci. Ça va Fincouche? Coucou Fincouche. Fincouche, ça va? Coucou Fincouche. Fincouche, qu'est-ce que tu as? Eh oh, il y a quelqu'un? Je suis fâchée. Fâchée? Arrête de bouder Fincouche et dis-moi pourquoi tu es fâchée. L'autre fois, tu m'as pas donné ma surprise. Fincouche, je te promets, aujourd'hui, tu vas être très, très, très content. Mais à condition, tu dois répondre à ma devinette. D'accord. Alors, ma devinette dit: je porte un costume et un chapeau noir. Mon métier consiste à faire des tours de magie. Mon incontournable accessoire, c'est la baguette magique. Et ma fameuse phrase, c'est abracadabra. Je répète ma devinette, Fincouche. D'accord. Je porte un costume et un chapeau noir. Mon métier consiste à faire des tours de magie. Mon incontournable accessoire est la baguette magique. Et ma fameuse phrase, c'est abracadabra. Qui suis-je? C'est facile. Vas-y. Le magicien. Bravo, Fincouche. Ah, qu'est-ce que je t'aime, moi. Tu sais, Voilà ta surprise! Une baguette magique pour transformer Sonia en belle princesse. Merci. Voilà ta surprise, Fankouche. Oups! Merci Souad. Je t'en prie, Sonia. Alors dis-moi, qu'est-ce qu'on va voir aujourd'hui dans ta rubrique? Mes amours, aujourd'hui, dans notre atelier Le Petit Penseur, nous allons apprendre à faire un chef-d'œuvre, un tableau d'une fleur aux pétales multicolores. Suivez-moi. Les enfants, bienvenue dans notre atelier des expériences scientifiques, Le Petit Penseur. Aujourd'hui, nous allons réaliser un chef-d'œuvre, le tableau d'une fleur aux pétales multicolores. Très bien les enfants. Donc, pour réaliser mon tableau, j'aurai besoin du papier canson de couleurs différentes, de la colle, un crayon mine, une paire de ciseaux et des feutres. Et bien sûr, là, vous allez voir un papier canson blanc. Ça fera l'objet du fond de mon tableau. Très bien. Donc, tout d'abord, je vais commencer par dessiner des cercles. Donc, je vais rassembler les papiers canson pour faire bref. Voilà. Je pose, si vous n'avez pas de compas, vous pouvez tout simplement utiliser un verre. Je vais poser mon verre de cette manière-là et je trace mon cercle. Voilà, c'est une méthode simple et facile. Très bien, je vais retracer un deuxième cercle, comme ça. Et un dernier. Voilà. Parfait. Et maintenant, les enfants, je vais prendre mon ciseau et faire le découpage. Voilà. Très bien. Les enfants, connaissez-vous l'histoire du petit chaperon rouge? Oui, c'est une magnifique histoire. Voulez-vous que je vous la raconte? Alors, tout de suite. Il était une fois une jolie fille qui s'appelait le petit chaperon rouge. Elle le portait souvent, que tout le monde l'appelait le petit chaperon rouge. Un jour, sa maman lui a demandé d'apporter une galette et du beurre à sa grand-mère qui était malade et affaiblie. Grand-mère habitait à une demi-heure de la forêt. À peine rentré dans la forêt, le petit chaperon rouge rencontra le loup. Elle ne savait pas qu'il était méchant et menteur. Le loup s'approcha du petit chaperon rouge et dit: Bonjour, petit chaperon rouge. Où vas-tu? Petit chaperon rouge, naïve, lui répondit: Je vais dans la forêt apporter du beurre et une galette à grand-mère qui est malade et affaiblie. Le loup lui dit: La forêt est splendide ce matin. Tu pourrais cueillir un joli bouquet de fleurs pour ta grand-mère. Oui, génial, c'est une bonne idée. Merci, monsieur le loup. Ah, comme il est méchant ce loup. Il voulait juste retarder. Petit chaperon rouge est arrivé le premier chez grand-mère. Le loup arriva chez grand-mère et frappa à la porte. Toc, toc, toc. La grand-mère, affaiblie et malade, elle demande d'ouvrir la porte et de rentrer. Le loup entra à la maison, s'approcha du lit Et sauta sur grand-mère, l'avala d'une bouchée. Pendant ce temps, le petit chaperon rouge gambada dans la forêt à la recherche de belles fleurs pour son bouquet. Une fois son bouquet terminé, le petit chaperon rouge reprit le chemin de la forêt. Le petit chaperon rouge arriva chez grand-mère et frappa à la porte. Toc, toc, toc. Les enfants, vous voulez que je vous termine l'histoire? Alors, suivez-moi dans le prochain épisode. Très bien, les enfants. Alors, j'ai terminé le découpage de mes cercles que je vais plier en deux pour faire les pétales de ma fleur. Donc, je plie. Le vert, le rose, bleu, jaune. Et maintenant, les enfants, je vais essayer de coller mes pétales d'une manière circulaire. Voilà. Voilà. Les enfants, les pétales doivent être collés dans le même sens. D'accord? Parfait. Donc, le rose. Vous savez, les enfants, la fleur est composée de quoi? Allez. Oui, des pétales, très bien. Et une tige. Parfait. Et les feuilles. Très bien. Bravo les enfants. Les fleurs ont besoin de quoi pour grandir? Pour grandir, les fleurs ont besoin de l'eau, très bien, et du soleil. Bravo, mes chers petits. Là, je colle ma pétale bleue. Et attention les enfants, j'ai un manque de pétales. J'aurais besoin d'en rajouter encore. Donc, je vais essayer de découper une autre fois des cercles pour terminer ma fleur. Voilà. Très bien. Parfait. Je vais plier en deux. Et je colle. Là, je vais en rajouter une dernière. Rose. Parfait. Et maintenant, les enfants, qu'est-ce que je dois faire? Très bien. Et maintenant, les enfants, je vais dessiner la tige de ma fleur. Voilà. Très bien. Et puis, les feuilles. Excellent, vous êtes génial, magnifique. Voilà. Les enfants, regardez, Il me reste encore des pétales et du papier que je n'ai pas envie de jeter. Et si je dessine une autre petite fleur ici? C'est une idée géniale, n'est-ce pas? Ça m'évitera de faire du gaspillage. Vous savez, les enfants, il faut toujours apprendre à faire les bons gestes pour préserver notre planète chérie, n'est-ce pas? Les enfants, connaissez-vous un exemple de bon geste? Très bien, il ne faut pas gaspiller de l'eau. Et puis, il ne faut pas jeter les ordures par terre. Il ne faut pas couper les troncs d'arbres. Et il ne faut surtout pas arracher les fleurs. N'est-ce pas, les enfants? Oui. Alors, les enfants, maintenant, je vais dessiner la tige et les feuilles de ma fleur. Et voilà, les enfants, j'ai réalisé mon joli tableau. Je vais m'en servir pour faire un cadeau pour ma mère. Mes amours, j'espère que vous avez aimé cet atelier. Mais avant de vous quitter, et comme toujours, nous allons chanter ensemble. J'aime les fleurs nouvelles. J'aime les fleurs nouvelles, surtout quand elles sont en bouton, surtout quand elles sont en bouton. Il faut les regarder pour longtemps, il faut les regarder pour longtemps, car elles s'ouvrent tout doucement. Car elle s'ouvre tout doucement. Les enfants, vous avez aimé la chanson? On recommence? Très bien. J'aime les fleurs nouvelles. J'aime les fleurs nouvelles. Surtout quand elles sont en bouton. Surtout quand elles sont en bouton. Il faut les regarder pour longtemps. Il faut les regarder pour longtemps. Car elles s'ouvrent tout doucement. Car elles s'ouvrent tout doucement. Les enfants, notre atelier touche à sa fin. On se retrouve dans le prochain et amusez-vous bien. Ciao, ciao. Merci, cher Souad, et à la prochaine. إذا أصدقائي دوزنا معكم وقيته رائعة جدا، شفنا فيها بزاف ديال الحوايج، ضحكنا مع فنكوش، ضحكنا مع الأصدقاء ديالنا من خلال فقرات البرنامج. كيف ما شفتوا بدينا بالصورة اللي شفنا فيها 10 ديال الاختلافات، ومن بعد زدنا لفقرة الرياضي الصغير اللي لعبنا فيها كيفاش نديروا اصطياد السمك، ومن بعد مشينا عند صديقتنا سعاد اللي وراتنا كيفاش نديروا واحد الوريدة زوينة بزاف، وسافرنا أيضا كيف ما العادة مع صديقتنا سلوى اللي تعرفنا معهم على شجرة الأرجان. ودابا أصدقائي الأنشودة الأسبوعية ديالنا شنو هي فنكوش؟ ما أطيب الطعام، ما أنفع الطعام. يلا أصدقائي نغنيوها كاملين. أطفالنا ميو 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 ميو. يلا أصدقائي حفظتوا النشيد؟ ايوا يلا نغنيو. ما أطيب الطعام، ما أنفع الطعام، تقوى به الأجسام، تحيا على الأيام. ما أطيب الطعام، ما أنفع الطعام، تقوى به الأجسام، تحيا على الأيام. أنواعه عديدة وكلها مفيدة، أنواعه عديدة وكلها مفيدة، وأنفع الطعام ما كان بانتظام. عليه فنكوش. الأكل بانتظام، وكلنا يريد أن يأكل المزيد. نلقاو بكم غدا أصدقائي في حلقة جديدة على نفس الموعد ونفس القناة. بوسات كبار لكم.